واحد فينا كي exposer غير داك ال côté positif ديالو، هو اللي الزوين ديالو. ومرات نادرة الناس كي exposer و ال négatif باش انه يقضيو بالغرض. دابا ولاو حتى عباد الله كيدويو على الموت ولا على المرض ولا شي accident ولا الطلاق ولا شي حاجه، باش انهم يبقاو يجروا معاهم الناس. الناس يردوا بالهم، لان دابا هذا الشيء، اختي فاطمة الزهراء، دانا لواحد الامور اللي هي ولات واحد شوية صعيبة وكتفقدنا المعنى ديال العائله. دابا اختي فاطمة الزهراء، انا كنعقل هذه، نقدر نقول لك هذه غير واحد 10 سنين او 15 سنه، ما كانش بامكانك انك تدوز الفطور ديال رمضان كامل كله في الدار ديالك. ضروري كتكون معروض عند العائله، غادي عند فلان، غادي عند اختك، غادي عند خوك، غادي عند الوالدين، الوالدين جايين عندك نتايا، غادي عند نسابك، نسابك جايين عندك، فاطر مع اصدقاء ديالك، فاطر مع اصدقاء في الخدمه، شي حاجه. هذا الشيء اختي فاطمة الزهراء ولا غادي وكينقص، غادي وكينقص. علاش؟ لان دابا ولينا في واحد العصر ديال بان عليا نبان عليك، عيق عليا نعيق عليك. وبالتالي خصني انايا ملي تجي عندي فاطمة الزهراء للدار، خاصني الطبلة ديالي العادية خصني ن tripler ها، خاصني يولي عندي واحد ثلاثة ديال les soupes، وخاصني البريوات بالشكل وبانواع، وخاصني واحد le plat ولا جوج ديال. كتكلف على راسك. كنتكلف. اش كيولي؟ كتولي فاطمة الزهراء هي باش تعرض عليا خاصها دير داكشي اللي انايا وتزيد عليا واحد شوية اكثر منك. وكنوليو غاديين في واحد المقارنات اللي هي ما خداماش نهائيا. ودابا اختي فاطمة الزهراء، هادشي داخل رمضان وخارج رمضان، واحد الظاهرة اللي انا اصلا ما كنحبذهاش وما كتعجبنيش نهائيا، هي كتمشي لشي مطعم ولا شي مقهى ولا شي سناك ولا شي بلاصة وكتحط الماكله، كتلقى الناس كينقزوا مع بعضياتهم، لا زكا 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 زكا، بلاتي بلاتي نصوروا هادشي، نصوروه باش ن poster وه في الانستغرام، باش ن poster وه في فيسبوك، باش في سناب شات وهذا، ولا باش ن partager و مع ال groupe ديال العائلة ولا شي حاجه. في حين ان الانسان دابا اللي تشوفه مثلا في شي لحظة ومستمتع بداك اللحظة ولا هو الاستثناء. دابا مثلا غتمشي مثلا شي مهرجان، اختي فاطمة الزهراء، كاين شي مغني عالمي ولا شي مغني عربي ولا شي حاجه، غتلقى 1 ولا 2% اللي جالسين كيستمتعوا بديك اللحظه. اللحظه. وغتلقى 98% من الناس اللي كاينين هازين التليفونات ديالهم وكيصوروا داك الشيء. ولكن انت خاسر فلوسك وجاي لذاك l'événement باش تعيش اللحظه، ماشي باش توثقها وتصورها. اما كون بغيتي تفرج فيها، تفرج فيها في اليوتيوب ولا شوفها في التلفازه او شي حاجه. وبالتالي هذا الشيء اختي فاطمة الزهراء داير شي حوايج اللي مزياناش. هو اختي نقطة الانطلاقه، نقطة النهاية اللي نوصلوا عليها الناس نهائيا ما يمشيوش ليها. ما نتاثروش بهذا الشيء. ما تاثروش وما يتقارنوش، ما تقارنش نهائيا، لانك انت ما عارفش الظروف ديال الاخر. انت ما عارفش هو يا شنو هو اللي عنده، شنو هو اللي ما عندوش. وبالتالي ماشي داك الشيء اللي كي exposer دائما زوين. وهذا هو اللي كيخلينا دابا اختي فاطمة الزهراء كنشوفوا شحال من واحد اللي مبين الحياة ديالو وردية وشي حاجه، وكنلقاو اما انتحار، اما واحد النهار تفرقعت ليه شي قنبلة ولا شي حاجة تفرقع علينا، اما déprime، اما. علاش؟ لانه ما عايش الواقع. ما عايش الواقع. وحنايا للاسف المراهقات والمراهقين والشباب اللي باقيين يلاه بادين على الحياة كيتاثروا بهذا الشيء، اما الناس شوية اللي هاضمين الحياة راه هادشي ما كيديش فيهم. فعلا، الله يعطيك الصحة السي جدري. يلا غادي نواصلوا معكم مباشرة على راديو اصوات. مرحبا بكم معنا في كيداير مع المصروف. اتصلوا بنا على 05 22 77 24 24. من دابا لحظات غادي نستقبلوا المكالمات ديالكم، ولكن من بعد الفاصل. وباش يسمع لكم ويخليكم تحكموا في المصروف ديالكم، ما عليكم غير اتصلوا بنا على 05 22 77 24 24. لقانا معكم من دابا حتى ال5 ديال العشيه. كنتمنوا لكم طريق السلامه، الله يوصلكم على خير وبخير. معنا من الدار البيضاء معنا نوال. السلام عليكم نوال. السلام عليكم لاله فاطمة خديجه. اش اخبارك؟ ça va بخير، لاباس عليك؟ الله يبارك فيك، وانت على خير، مرحبا بك. الله يطول عمركم، رمضان مبارك. علينا وعليك، بارك الله فيك. يا ربي. امين يا ربي. مرحبا مرحبا سميرة اختي. مرحبا مرحبا، هي هذيك. المهم الاسماء خديجة فاطمة بحال بحال. لا لا، مرحبا مرحبا اختي نوال، كنضحكوا معك اختي، كنضحكوا معك. كنضحكوا معك نوال. مرحبا بك، مرحبا بك اختي. ربي يخليك، بارك الله فيكم. انا باش نحطكم في الصوره، انا السيدة اللي كنت كنتصل بكم شحال هذيك، قلت لكم اللي خديت واحد القرار ديال مثلا انني حطيت الملابس اللي عندي والاغراض اللي عندي كاملين. تسمعوني؟ الو؟ اييه، كنسمعوك. قلنا لك انت اللي هبطتي البلاكار قدام عينيك. oui. بصح انا هي، انا هي. قررت انني يعني صافي عندي واحد العدد، المهم عدد كافي من الملابس، عندك عدد كافي من مثلا الاحذيه، من الجاكيطات ومن البوتيوات ومن les bottes ومن كل شيء. ما عندي لاش ندخل. المهم ما علينا. كنت هضرتي معايا ذاك العام، كنت المهم انا ذاك العام كانت عندي واحد المناسبة. كنت جمعت واحد البركة ديال الفلوس، جات عندي واحد المناسبة طاحت لي على غفلة، الابن ديالي غيتزوج. اييه. لذلك يعني داك الشيء اللي جمعته خديت منه شي شوية ديال الذهب، واحد 30,000 ديال الذهب، 30,000. اييه. باقي يعني انا اللي تكلفت له هو كانت عنده idée ما باغيش يدير العرس، انا يلاه بدا الخدمة وداك الشيء. انا المهم كعارف الام. اي بطبيعة الحال الوليد الاول بغيت تفرحي به وبغيت تفرحي براسك وكل شيء وداك الشيء. ما غندوزوش. اييه. يعني داك la somme اللي كنت جمعتها داك العام تقريبا مشات لي كلها في مصاريف العرس، وما ندمتش عليها الحمد لله، ما ندمتش عليها. المهم حاجة من حاجة. يعني parallèle تصادفت لي مع اختو. تبارك الله ما شاء الله، تزوجات الله يحفظها. حتى هي كانت تعارف، المهم كانت مصاريف، من بعد التعارف جا ضريب الصداق. دابا هاد السنة هادي يعني خصها العرس. عارف حنا التقاليد المغربية، المراة اللي كدير العرس، المراة اللي كدير العرس. اييه بعض المرات كيتفاهموا بيناتهم، ونوال كديروا الدري وكديروا البنت. هادشي درتي الولد. وهنا مربط الفرس. اييه. دابا هاد العام شوية، المهم كان عندي انا واحد la ressource اخر ديال هذا، شوية هاد العام الخدمة شوية ناقصه. اييه. يعني ما تمكنش انني ما كنشوف راسي من دابا للصيف ما غنوصلش لذاك la somme d'argent اللي يمكن لي ندير بها العرس. مع déjà في الاول العام خديت واحد النيت، خديت عاوتاني الذهب واحد 30,000 ديال الذهب. فائدة اللي بقى كيبان لي، قلت انا غادي الخدمة عاد تجي، بقيت كنقول الخدمة عاد تجي، الخدمة عاد تجي. يعني انا كنتكلم على الخدمة اللي ماشي الخدمة اللي عندي. لا عرفت الخدمة اللي عندك ال parallèle. parallèle. يعني هذا تجي هذا تجي هذا تجي، المهم ما جاتش بداك الحدة. المهم الحمد لله كاينه الخدمة، ماشي ما كايناش، اللهم لك الحمد، ولكن ماشي بداك الوتيره اللي كانت السنة الفارطه. فهمتي؟ oui اختي. لذلك كنشوف انا كنشوف راسي من دابا للصيف، يعني هذاك la somme d'argent اللي خصها تكون عندي باش نتكلف بالمصاريف العرس البنت، كنعرف الخيطه بالحوايج. ماشي غير المصاريف العرس. يعني الراجل كيجيب لك تفاصل انت خيطيهم. شحال حاسبه تقريبا؟ شحال حاسبه؟ والمهم انا درت واحد، خصنا على الاقل تكون عندي واحد 60,000 minimum. واحد 60,000 درهم. Minimum. Minimum. وكنشوف راسي ما غاديش نوصل ليها، يعني انا جاتني فكرة، واش انت المهم بغيت نشار معاك فيها. راه ما غنبيعوش الذهب. لا ما غاديش نبيعو. وما غناخذوش كريدي. وهو دي الفكرة اللي جاتني. شنو بغيت دير؟ شنو بغيت دير؟ هي باغا تاخذ كريدي. هذه الفكرة الثانية، هذه الفكرة الثانية هي اللي جاتني ديال الكريدي. واخا اختي نوال، وما يمكنش ديري واحد دارت؟ دابا انا كنت دايرة دارت 2000 درهم. هذيك دارت ديال 2000 درهم هي اللي خديت بها الذهب، وفكرت ندير دارت ب 5000 وما لقيتش الناس اللي غيتجمعوا. D'accord. واخا انا غادي نقول لك الا خديتي كريدي، عندي قدره ندير فيها 5000 درهم في الشهر، ويعني فكرت انه واخا نجمعوا فيها 10 الناس ولا هذا، وصح ما لقيتش. اييه. ما لقيتش الناس اللي غادي يدخلوا معايا في الدار. الا غتاخدي كريدي اختي نوال، شحال غتاخدي فين انت؟ واحد 60000 درهم، 80000 درهم، شحال غتاخدي؟ لا ما نوصلش، هذه ال plafond 60 ولا 50 plafond. انا اختي الا غتاخدي 60000 درهم، غتاخديها في عام، ترديه في عام. وتبغي البنكه، دابا البنكه كتشوف على حساب الرصيد اللي عندك، الفلوس اللي كتدخل، والحمد لله ما عنديش كريدي كاع، لا سالا لي كريدي. شحال عندك في الاجر داك العادي؟ عندي 11. ما عندكش فيه كريدي للدار؟ لا ما عندي حتى حاجه، يلاه كان عندي كريدي الطوموبيل 9000 الشهر اللي داز. صافي. لا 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 لا، 11 يقدروا يعطوك حتى لواحد 5500 درهم شهريا ولا حتى 6000 درهم شهريا. انت يا اختي الا درنا واحد 5000 درهم ياك، غتجيك في واحد تقريبا واحد 14 mois 15 mois. عرفتي علاش؟ جوج الحوايج زوينين. اول حاجة هو ان هذا بحال نقولوا دارت مقنعه، لان ملي كتاخذي crédit consommation فيه غير عام واحد كيطلع le coût ديالو، كيطلع رخيص بزاف، فهمتي؟ كيطلع رخيص، كيطلع رخيص بزاف. وثاني حاجة هو ان la durée يعني احبردات، يعني خصنا عام نحيدوا علينا. انت قلتي لي عندك القدرة باش ديري 5000 درهم ديال دارت شهريا، ياك؟ آه. دابا l'option الاولى اللي عندنا هو غتشوفي الا جمعتي واحد 10 الناس، تبارك هي الله. احسن، لان القرعة بالنسبة لها احسن. طبيعة الحال. الكريدي غادي تخلص وإلا ما الفوائد. قدرتيش غتمشي. ديروها معايا. نديروها معك اختي، مرحبا اختي نوال. نديروا واحد القرعة اونلاين. نديروا قرعه ديال KMM اذا كده مع مصروف. والله العظيم فكرة مزيانه هذه، ها. لا، غير اللي غيتكلف يكون سيدي مولاي. نديروا فيها شي 300,000 كلفوا واحد. شي درهم. مزيان، عطيوني انا الفلوس، نبدل لك من التليفون. انا اول وحده، انا مخافة معك. الله يحفظك اختي نوال. ها شوف اختي نوال، الا لقينا واحد الدار ب 10000 درهم ب 10 الناس، تبارك الله. الا ما لقيتيهاش غتمشي للبنكه. سمعيني مزيان، حيت هادشي كنقولك مهم. اه oui. حاجة غتمشي عندهم، هما هذاك اللي قدامك غيقول لك شوفي بزاف عليك، ديري فيها 3 سنين، راه شوفي هذا باش ما تقد. قول له لا خويا، انا بغيت فيها عام ولا عام وشهرين ولا عام و3 شهور واحد الكنز. لا غيبغي، لا غير حقاش دابا لا غادي يبغي لان شوفي، لان هو يا اصلا باغي يبيع كريدي ديالو، غيبغي يبيعو. en fin de compte ما غتلقاك انت مصره، غادي يبيع هو الكريدي ديالو. انت الا خديتيه في عام ولا عام و3 شهور غيطلع عليك le coût ديالو، غيطلع لك رخيص بزاف، بحال تقول لي غتزيد عليك واحد une traite ولا واحد deux traites كاع maximum اللي غيزيدوا عليك. بحال زايدة فوق من واحد 5000 درهم ولا 6000 درهم كاع maximum اللي غتزيد عليك. ياك. واخا اختي نوال؟ ايوا صافي، الله لا يخطيك. باقي عندك شي وليد اخر ولا عندك هاد وليدات؟ باقي. وان شاء الله دابا تجي توصل حتى هو نوبته حتى هو ان شاء الله. شحال في عمره الثالث؟ شحال في عمره؟ شحال عنده؟ دابا هذاك هو الكبير اللي مازال، هو الكبير. اللي مازال هو الكبير. تا هو ممكن هو يجي على غفله. لا، هو عنده افكار ديالو في شكل. لا لا لا، هذا كنقول الله اعلم، يقدر يصدمني. شو ما تثقيش. ما تثقيش عليهم اختي نوال، الله يقدرك عليهم، الله يقدرك عليهم، الله يقدرك عليهم. هذا اللي تزوج دابا هو براسو باقي صغير، يلاه عنده 22، يلاه. تبارك الله، تبارك الله. اي والله الله يسعدك. الله يكمل بالخير انا، تبارك الله عليك. مرحبا اختي نوال، مرحبا بك، مرحبا بك اختي نوال، مرحبا بك. باش ما كان نوال عاودي اتصلي بينا وقلنا شنو درتي، واش مشيتي للقرعه ولا مشيتي للبنكه. صافي اتفقنا. مشات نوال، المهم خلينا لها message باش هكذا توقف على بنيتها من دابا للصفر ما بقى والو. ومسكينه جاوها جوج، يعني جوج مداركين، مسكينه داكشي اللي كان عندها قدرات تبيع، ودابا ما يمكن ليهاش مع البنيته، لان خصها على الاقل تبقى في المستوى ديال الوليد. ولكن 60000 درهم بالمقارنة مع الدخل اللي عندها هي، انا كنظن بان الا خدت واحد الكريدي ديال واحد العام ولا عام و3 شهور maximum ما غيرجعش لها بزاف. ان شاء الله يكون خير. خلص في واحد une traite اللي هي زايدة وكانها دارت مقنعه. يلا غادي نواصلوا معكم مباشرة على راديو اصوات. مرحبا بكم معنا في برنامج كي داير مع المصروف. من دابا لحظات غادي نستقبلوا المكالمات ديالكم، اتصلوا بينا باش تكلموا معنا على المصروف ديالكم، باغيين تستشروا مع الخبير على 05 22 77 24 24 من بعد الفاصل. وما عليكم غير اتصلوا بنا على 05 22 77 24 24. مازالين برفقتكم مباشرة على راديو اصوات مع برنامجكم كي داير مع المصروف. كنذكر بالمواعيد ديالنا، من دابا لحظات تلتقيو ابتداء من 5 مع ولاد بلاد، قصص من الذكر الحكيم رفقة الحاج عبد الكبير حزيران، واللي غادي يواصل الحديث في حلقة اليوم عن نبي الله نوح عليه السلام. فما عليكم غير تواصلوا معنا من 5 ل6 مباشرة معكم على أصوات مع برنامجكم ولاد البلاد مع الحاج عبد الكبير حزيران. يلا غادي نواصلوا معكم على برنامجكم كي داير مع المصروف. معنا اتصال من طنجة، معنا هناء. السلام عليكم هناء. هناء، اش اخبارك؟ هذا الخاط نهار كبير هذا. الله يكبر بك. هذا الشهر المبارك. بارك الله فيك، رمضان كريم، بالصحة والسلامة. جزيلا وعليكم السلام، بارك الله فيك، شكرا جزيلا. تفضلي هناء. الدكتور جدري، تحياتي له، شكرا جزيلا على النصائح اللي كيعطينا صراحة. مرحبا بك، مرحبا بك هناء، مرحبا بك. انا بعدا واحد. مستمعه قديمة جدا جدا جدا. ياك، مرحبا بك، مرحبا بك. مرحبا هنا. كنكون صحاباتي في الخدمة كنقول لهم الا خصكم تدبير مالي عليكم بهذا البرنامج صراحه. الله يعطيك الصحه. وبعدا هاد النصيحة كتطبقيها هنا ولا لا؟ وكنحاول مزيان. انا ديما كنضحك عليهم كنقول لهم شوفوا الا خصكم زعما شي حاجه، شي تدبير مالي ولا خصكم شي نصيحة ماليه، ما عليكم غير هذا البرنامج، حتى حاجة اخرى ما ممكنه. الله يكثر. بارك الله فيك. تفضلي هنا، شنو الاستشارة ديالك؟ انا كنت مستمعه ملي كانت النقطة الفوق، c'est-à-dire انا ملي كان سي خضري دابا سي جدري بيناتهم غير النقطة. فعلا تبارك الله عليك، راكي قديمة هناء. بارك الله فيك. لا بارك الله فيك. قلت لك سي جدري انا عندي عافاك واحد التساؤل. اولا تدبير الميزانية، غنعطيك التدبير ديالي وقول لي شنو، واش ماشي في الطريق الصحيح ولا لا. هذه اولا. اولا عندي salaire ديال 15000 15000 درهم. اولا انا كنبدا ب l'épargne هو الاول، بعد اول النصيحة ديالك انا كنخليو l'épargne هو الاول، الادخار هو الاول. هذه اول نصيحة كنبدا بها. كنحيد واحد 5000 دايرها compte sur carnet بوحديتها، هذه كتمشي épargne. مزيان. بالنسبة للمصاريف اللي اخرى عندي واحد كنبدا بالرضا هذاك الوالدين، عندي واحد 2500 2500 درهم ديال الوالدين. اييه. عندي 3 fils، بعدا 3 fils كل واحد كتخصص واحد 1000 درهم هكا الا بغا argent de poche. عندي واحد الوليدة الله يخليهم لك. اييه تبارك الله فيك لا فاطمة. عندي كنزيد لهم السوايع وداك الشيء، عندي 1000 درهم الواحد تقريبا 3000 درهم، هذوك 3000 fils. 3000 درهم ديال الوليدات. اييه. اييه. عندي السيدة اللي كتعاوني في ال ménage كتجيني مرة في السيمانة كنعطيها 1000 درهم. 1000 درهم ديال السيدة. اييه. هكا القضية ديال الدار وداك الشيء راه مول الدار هو اللي مكلف، ولكن ضروري حنايا مرة انت كتعرف كندوز انا نجيب شي حاجة. عندي واحد 1000 درهم. 1000 درهم ديالكم ديال التقضيه. اييه. عندي واحد هاد المصاريف ديالي، عندي les factures ديالي التليفون الدواء وداك الشيء. هكا شي خريجة هكا مع صحاباتي عندي 1500. 1500 درهم. 1500 درهم ديال les factures. اييه. وعندي كتبقى لي واحد 1000 درهم، هذه كنخليها مثلا كنسميها انا imprévu عواشر. ديما العواشر عندك العواشر على طول العام. الله يعطيك الصحة. عرفتي علاش؟ لان ديما العواشر كيجي العيد الصغير، كيجي رمضان، كيجي العيد الكبير، ضروري المصاريف كتكون زايدة. بغينا ولا كرهنا حنا ديما في العواشر، دائما عندنا العواشر، ديما يطلع شي معايا يقول لك العواشر. كيجيو الضياف على غفلة، ضروري خصني واحد 1000 درهم كتبقى لي هكا ما كتقيسهاش هذيك imprévu. انا imprévu عواشر. هذا هو التقسيم ديالي اللي كندير صراحة. وقول لي شنو واش داك الشيء. بقى عندي غير واحد جوج ديال les points هما اللي بقاو عندي انا. قول لي السي جدري. Transport ديالك كدير في ال transport ديالك؟ Transport الخدمة انا عندي نفس ال trajet ديال راجلي. D'accord. كتمشيو موانسين. كنمشي معاه ونجي معاه. مزيان مزيان. والمسالة الثانية هي l'argent de poche ديالك انتيا. L'argent de poche هي مدخله في ديك 1500، هذيك اللي قلت لك les factures argent داخله في 1500 ديالي، داخله كلشي تما. الله يعطيك الصحة، الله يعطيك الصحة لهنا، لان تبارك الله عندك واحد الثلث ديال الاجر ديالك كيبقى في الادخار، حاجة مزيانه ومزيانه بزاف. هي وكنت ديما كتقول لنا سي جدري بلي زعما الادخار ما عنده حتى شي معنى بدون هدف. دابا هذا السؤال، علاش كتجمعي ديك 5000 درهم كل شهر؟ هذه تعلمتها منكم صراحة. اولا انا بشحال هذه بديت الادخار ماشي دابا، واحد شوية كنشري منه شوية ديال الذهب، هذه تعلمتها عاوتاني منكم ضروري واحد اسمه شوية ديال الذهب. والحمد لله الحمد لله ما شاء الله عملت واحد الدويره ديال سكن اقتصادي، شريت واحد الدويره. اييه. هذه بلا كريدي بلا والو. لا بلا والو بلا والو. مزيان. شي شوية ديال الذهب كان عندي، زاد لي راجلي كمل لي، وداك الشيء اللي كان ديال الادخار، وشريت واحد الدويره هذه دايرها secondaire ديال الصيف. كتمشيو ليها؟ ما كارياهاش؟ لا عرفتي علاش؟ لان الدراري كيبغيوها، حنا كنبغيوها ال week-end، كنمشيو العائلة عاوتاني كنعطيهم الصور اللي بغاها. صراحة ما بغيتش ندخل في هذا مع هذا الكرا، لان كنقول الحمد لله مادام ما وقفاش عليها دابا ما بغيتش نكريها. لا مزيان مزيان مزيان. مع العلم سي جدري غيدور فيا غيقول لي الدار خصك تكريها ياك. لا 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 لا، الا كتمشي ليها في ال week-end وكيبغيوها الوليدات، لا الوليدات وكتمشيو ليها في الصيف وهي لا لا مزيان. لا مزيان. وانت عاوتاني اختي هنا هو ان الادخار داك الادخار داك اللي معقول، يعني الادخار مزيان. داكشي اللي كاين. وصافي وهذا الشيء اللي كاين. واحد التساؤل عندي سي جدري بالنسبة للقضية ديال الاسهم، bon كرهتي هكا دابا انا علينا التقاعد ان شاء الله، باقي لي واحد 8 سنين ديال التقاعد، وخصني نفكر كيفاش نعمل ندخل في هذه القضية ديال ال investissement ديال الاسهم، ما عرفتش كيفاش نعمل. لا مزيان مزيان مزيان، لا مزيان. شوفي اختي هنا، غتمشي للبنكه ديالك ياك؟ اييه. وغتقولي لهم يكريو لك واحد ال compte titres، هذه هي الاولى ياك؟ اييه. ومن بعد قولي لهم البنكه ديالك، انت عقلي مزيان. او بي سي في ام، او بي سي في ام، داكوغ؟ او بي سي في ام. او بي سي في ام ولا او تي اف، OETF ياك؟ هادو باش مزيانين، هادو مزيانين بالنسبة لشي واحد اللي ما كيفهمش la bourse وما باغيش يحمق راسو، هادشي اللي كطالعه، هادي هابطه، واش نبيع واش ما نشري واش هذا. OPCVM كتمشي عندهم ياك؟ وكتقولي للبنكه انا غنعطيك واحد le montant، مثلا 1500 درهم، 2000 درهم، 2500 درهم شهريا، وهما كيصاوبوا لك واحد le portefeuille ديال les actions ديالك، وفي 3 سنين، 4 سنين، 5 سنين كتلقاي بان داكشي اللي حطيتي نتيايا راه كيكون م rentabilisé مزيان وعنده واحد ال rendement اللي مردوديه اللي هي مزيانه، بلا ما تكوني نتيايا يعني مطلعه وعارفه وفاهمه شنو كاين في la bourse. تبقاي ديما راده البال مع شركة يعني ماشي ضروري زعما نكون عامله واحد لا هذه chaque jour وداك الشيء. لا هذه ما كاينلاش. هذا بالنسبة يعني للحالة ديالك انت. هما كيتكلفوا، كياخذوا مثلا واحد ال montant à la source هما يعني وتاع la bourse، هما la banque كيتكلفوا لي ولا شنو؟ دابا هادو اختي هنا بحال تقولي كتشري من عندهم تي forfaitaire، فهمتي؟ بحال مثلا هما هذيك 2000 درهم ديالك كيكونوا فيها des actions اللي يساوي 200، وواحد تساوي مثلا 2600، وواحد تساوي 800، وواحد تساوي 900. كيقادوا هما واحد المحفظة ديال الاسهم ديالك كيقادوها هما، ولكن انت اللي l'engagement اللي عندك مع البنكه في هاد l'OPCVM هو هذاك l'engagement ديال 2000 ولا 3000 ولا 4000 ولا 5000 اللي غديريهم معاهم انت في par mois، تفهمنا؟ اه OK. بهذاك l'engagement ديالك انت باش هما كيصاوبوا لك هذيك المحفظة ديالك، هما رابحين وانت رابحه. صافي واخا سي تدري. شحال باقي لك على التقاعد هناء؟ باقي لها واحد 8 سنين. 8 سنين، لا 8 سنين تصاوبي واحد ال portefeuille ديال l'OPCVM يكون مزيان، يكون مزيان. ان شاء الله تعالى، الله يسهل الله. تبارك الله عليك هنا، خليك هكا، الله يعطيك الصحة. يلا غادي نوصلوا معكم على 05 22 77 24 24. يكفي انكم تسمعوا لنا كل حلقة توليو بحال هناء، تبارك الله عارفين كل خانه شحال حاطه فيها. الصحة وعارفه المسائل ديالها، وزعما كاينه عندي ما نقول. متبعة النصيحة ديالك السي جدري 100%. الله يعطيك الصحه. معنا من مراكش معنا رشيد. السلام عليكم رشيد. السلام عليكم رشيد. السلام عليكم. الله يكثر خيرك رشيد، لما طفي الراديو باش نقدروا نسمعوك مزيان. مرحبا، الله يكثر خيرك. صافي مرحبا بك. شكرا. مبروك عواشر، الصحة والسلامه. الله يبارك فيك، عليكم الله يكبر فيك. اخويا رشيد. خويا تنسمع لكم، بغيناكم تعاونونا كي غادي نديروا نوفروا هذا المصروف. مرحبا مرحبا خويا رشيد. تفضل رشيد. مرحبا. الله يكبر فيك. انا ال situation ديالي صراحة ما تنعرفش ن gérer راسي في المسائل الماديه، تنبغي شي طريقه اللي نوفر فيها. مرحبا مرحبا، قول لي اخويا رشيد، قول لي اخويا رشيد شحال اخويا العمر ديالك؟ في العمر ديالي 32 سنه. 32. عندك شي وليدات مازال؟ مزوج، لا مازال ما عندي وليدات لا. مادام خدامه؟ لا. لا جالسة في الدار. جالسة في الدار، مزيان واخا. قول لي اخويا شحال عندك اخويا في le revenu ديالك؟ 12000. 12000 درهم. عندك شي prime ات وسط العام، prime في اخر العام؟ بعض المرات كيكون. بعض المرات. ولكن كيكون. هاد ال3 سنين الاخرى؟ لا، العام اللي فات اللي كان واحد ال prime الصراحه، ولكن داكشي اللي كان جامع كان وقع مشكل ان المدام مرضات، صافي داكشي مشى تما. لا دابا ماشي مشكل، واش كاين ولا ما كاينش؟ هذا هو السؤال. نعم. غير السؤال اللي عندي انا، واش كاينه une prime ولا ما كايناش؟ لا كاينه، كتكون. كتكون شحال تقريبا؟ un mois salaire، 2 mois، قل؟ تتكون 13 mois. 13 mois، واخا، très bien. واخا خويا رشيد، قول لي اخويا في السكن ديالك اخويا، اشنو داير في السكن ديالك؟ السكن. اييه. كاري كاري خلاص. شحال كاري اخويا؟ 1500. 1500 درهم ديال الكرا، d'accord. الماء، الضوء، التليفون ديال المدام، انترنت؟ الماء والضوء تقريبا واحد 200 درهم، زيد عليها 200 درهم ديال الويفي. التليفون ديالك؟ لا l'abonnement خلاص ديال الشركة ما عنديش مشكل. ديال الشركة même pas خلاص كتكون واحد 30 درهم سميتو قريب حتى 50 درهم في الشهر. 50 درهم يعني 350 درهم ديال les factures اللي حيدناها. D'accord. بس ال transport ديالك؟ ال transport oui، transport صراحة ديال professionnel، transport professionnel ما عنديش مشكل transport. Transport يعني كتخلصوا لك الشركة؟ Oui. هي كتخلصوا لك الطوموبيل كاملة؟ لا، عندي voiture service، عندي voiture service. بالغازوال ديالها، بكلشي ديالها. Oui. مزيان، très bien، واخا. في التقديه، كي كدير في التقديه خويا راشد؟ كتقدى انت، كتقدى المدام، كتمشي انت وياها، شنو كديروا؟ خطرات كنمشيو لل supermarché نتقداو، بالخطرات كنكون جاي من الخدمة كنتقدى داكشي اللي خاص، يعني ما زاكيش زعما داكشي. وكتقدى مرة في السيمانه، جوج مرات، ولا على حساب؟ كنت لا، على حساب الحالات كان. واخا خويا، شوف هو بالنسبة كاين عندي عاود les frais ديال les médicaments واحد 350 درهم. 350 درهم. هذه كل شهر. ديال الدواء. وتيكونوا واحد les visites ديال الطبيب كل 3 mois، واحد deux visites تقريبا في كل 3 mois. شحال في كل، شحال فيها؟ تتكون visite 300 درهم تقريبا، deux visites بلا les analyses على حسب المدام، يعني تقريبا المهم على حسب، المهم كل 3 mois تيكونوا des visites. كل 3 mois واحد 1000 درهم، 1500. على حسب، كاين الخطرات لا ما محداش الصراحه، ما محداش، دابا على حسب الا كان des analyses، الا كان شي راديو. واخ صافي، خليها هذه، خليها à part، تنعاود نرجعوا ليها. وانت اخويا رشيد، شحال اخويا خصك في l'argent de poche ديالك؟ في النهار؟ في النهار ولا في السيمانة ولا في الشهر، اللي بغيتي انت. الاشكاليه، لا، اشكالية دابا توقع لنا بكثرة ما كانت déplaça، بخاطر كنتغدى على برا، يعني داك الشيء ولا ما تيخلينيش انني نحدد شحال بغيت الا خرجت دابا déplaça. ما عمرك ما حسبتي يا رشيد؟ لا. ولكن كتبات في الدار، كترجع للدار؟ لا، كنبات في الدار، oui. نديروا واحد 50 درهم يوميا، ممكن اقل، اكثر، 70 درهم، 80. دير 100 درهم، حيت بخطرات كاين بخطرات اللي كتلاقى مع ناس ضروري. 100 درهم، 100 درهم نديروها في 22 يوم ولا في 26 يوم؟ دير 22. 22 هي واحد 2200، ها هي 2200 درهم. واخا، 2200 ديال l'argent de poche ديالك، d'accord. ما عندكش شي كريدي؟ لا. ما عندكش crédit، d'accord. ولا خرجتي اخويا انت والمدام، خرجتوا مثلا واحد المرة في ال week-end، تقريبا شحال تقريبا كتطلع عليك القضية؟ تقريبا شي 250 300 درهم تقريبا. 250. الا كلينا برا. نديروا واحد 1000 درهم حتى هي ديال الخروج، ها هي حتى هي حيدناها، d'accord، très bien. هادشي اللي كاين، ياك؟ هادشي اللي كاين، oui. ها انت خويا دابا هي من 12000 درهم اللي قلت لي، حيدت اخويا 1000. الخطرات كتكون واحد 1000 درهم سميتو الوالدين. الوالدين. المهم هذه خلاص كنت موادم عليها كل شهر تقريبا. ها هي خويا، ماشي مشكل، ها هي 1000 درهم ديال الوالدين. ها انت خويا 1500 درهم ديال الكرا، 100 درهم، 200 درهم، 50 درهم ديال les factures ديالك هي 350 درهم. Transport ما عندنا فيه غراض، عندنا 2200 درهم argent de poche ديالك، راه كافيك اخويا رشيد بمعدل 100 درهم في النهار. 350 درهم ديال الدواء، 1000 درهم ديال الى خرجتي انت والمدام 4 مرات في الشهر، يعني 250 درهم كل سيمانه، و1000 درهم ديال الوالدين. بقات لي خويا هنايا، بقات لي 5600 درهم. 5600. اللي بقات لي هنايا 5600 درهم اخويا. خاصك اخويا على الاقل على الاقل هي اللي كيتطير الله. لا، مازال ما كملناش، لان التقضيه مازال ما حيدناهاش. هكا كويس. الا حيدنا واحد 2600 درهم في التقضيه، d'accord، غتبقى لك واحد 3000 درهم، غتبقى لك واحد 3000 درهم ديال الادخار ديالك. هاد 3000 درهم هادي خاصنا منها 2000 درهم اخويا نت. علاش نت؟ لان 2000 درهم حتى هي قاعدة تخليها كل شهر، وهذيك 1000 درهم الزايدة هي اللي تخلص بها خويا الدواء و la visite و laboratoire واحد مرة في 3 شهور. هكاك يعني. بمعنى اخويا خاص شهر نخلي 3000 à part، جات شي سميتو شي visite، شي consultation ولا شي، نهز من ديك 1000 درهم، ما جاتش تبقى سميتو، ياك؟ تماما اخويا. انا بحال غتقول انت غدير 2000 درهم، 2000 درهم، و لا 3000 درهم، 3000 درهم، والشهر حتى غدير 2000 درهم. وانت غادي ديما الشهر الثالث اللي فيه la visite هو اللي غتحيد منه. خلي 3000 درهم à part، 3000 درهم à part، ولكن الشهر اللي فيه la visite 2000 درهم. la visite خذ منه، خذ فلوس الدواء، خذهم من تما كاينه، ولكن كترومبورسا واحد شوية، ياك كترومبورسا واحد شوية. كيترومبورسا، ولكن راك عارف. المهم كاينين دابا des بحال مثلا les consultations راه 300 درهم يلاه كتغلق فيها شي 105 يعني. المهم اخويا رشيد، دابا حنا اخويا ما عندنا غرض، حنايا الفلوس اللي خاصك ديال الدواء خذها من l'épargne ديالك، ياك؟ مناش؟ خذها من 3000 درهم، ياك؟ من 3000 درهم، oui. ولكن من يجيك ال remboursement ما تاكلوش، من يجيك ال remboursement رجعوا لبلاصتو، واخا تجي فيه 50% ولا 40%. ها مثلا خصك مثلا 1000 درهم رجعوا فيها 400 درهم، 400 درهم رجع لبلاصتها باش ما ناخذوهاش كاملة من الادخار ديالنا. d'accord. وهكا خويا غتكون مزيان، لان عندك 2200 درهم في جيبك نتايا، وعندك 1000 درهم ديالك انت وديال المدام اللي تخرجوا في ال week-end، زائد 2600 درهم ديال التقضيه انت والمدام راه كافياكم 2600 درهم، يعني انتم باقيين غير جوج، يعني كافياكم. وعندك اخويا الكرا والشي الاخر راه حتى قاد به، وبالتالي في الاخر ديال الشهر خاص تبقى عندك واحد 25% من الاجر ديالك اللي هي واحد 3000 درهم. d'accord. وهذيك la prime ديال الاخر د العام 13 mois اللي كتجيك في الاخر د العام، هذيك اخويا هي اللي تسافر بها وتعاون بها شوية في العيد الكبير. d'accord، الله يعطيك الخير. كل حاجة خويا، كل حاجة في بلاصتها، تفهمنا؟ داكشي اللي كان صافي. l'épargne في بلاصتو، والفلوس ديال الدواء في بلاصتها، والسفر في بلاصتو، وانتيا واحد 9000 درهم خسر على راسك انتيا ولا وعلى المدام ديالك. متفقين رشيد؟ تبارك الله عليك، تحافظ على الادخار ديالك، الله يسخر الامور، بارك الله فيك. يلا غادي نواصلوا معكم على 0522 77 24 24، نقراو بعض الرسائل اللي كنتواصلوا بها عبر الواتساب على الرقم 0600 94 94 98. هذا امجد من اسبانيا، قال لك المدخول ديالي هو 1730 اورو. 1730 اورو. شريت دار في كابونيغرو كنكريها في الصيف، المدخول ديالها تقريبا دخلت لي 40,000 درهم في شهرين. مزيان. تقريبا خلصت راسها في 6 شهور. مزيان. دابا مضطر اني نخلص la traite ديال 3600 درهم. عندي قرض صغير فيه 90 اورو في الشهر، 670 اورو ديال الكرا، 100 ديال الوالدة، 100 ديال الكهرباء، وانترنت 40. سؤال ديالي، واش هاد الفلوس اللي كتدخل لي الدار نحافظ عليهم باش ناخذ دار اخرى، او اللي بقى ليا من القرض نخلص القروض الصغيرة اللي عندي من المدخول ديالي؟ اش بان لك؟ لا، انا اختي كنقول بان هذيك 1730 اورو اللي عنده هو يعيش بها ويخلص بها الكريديات ديالو، وهذيك l'appartement اللي عنده هذاك هو الادخار الحقيقي ديالو. دابا تبارك الله تهز راسها وتعاون عاوتاني باش انه يعاود يدير un deuxième investissement، وحتى من يجي للمغرب يجي يصرف من الفلوس ديال l'appartement وماشي من الفلوس ديالو هو. ولكن هذيك 1730 اورو اللي عنده هو هي اللي خلص بها les charges ديالو و même الكريديات الصغيورين اللي باقيين عنده. نعم. من مراكش معنا غزلان. السلام عليكم غزلان. غزلان اش اخبارك؟ لاباس عليك؟ الحمد لله، مرحبا بك. الله يبارك فيك، علينا وعليك. تفضلي غزلان، ولكن بسرعة لانه ما بقالناش الوقت ونساليو البرنامج. مرحبا غزلان. بارك الله فيك سي جدري، لاباس عليك؟ مرحبا اختي غزلان، بارك الله فيك. بارك الله فيك. انا بعجاله زعما انا موظفة في الدولة. اييه. كان المهم عندي salaire نتاع 8200 درهم تقريبا. 8200. اييه. وعندي واحد النفقة تاع الوليدات 2200. 2200. عندي les charges هما اللي دايرين. عندي واحد الكريدي تاع الطوموبيل، صراحة دخلت فيه على اساس انه عندي واحد الترقية، يعني غادي نشدها ساعة تاع طلعات. اييه، ماشي مشكل ماشي مشكل. شحال فيه هاد الكريدي؟ المهم فيه قول 3900 درهم. 3900 درهم. امتى غيسالي هذا؟ عندي فيه 5 ans، يلاه دابا 6 شهور. d'accord، واخا. في 5 ans دابا يلاه 6 شهور. d'accord. كملي ليا. والغاز شحال الغازوال ديالها؟ الغازوال كيكون ما بين 1000 و 1200. 1200 هي 1200. d'accord. بقات لك واحد 5300 درهم. شحال عندك ديال الوليدات؟ عندك جوج؟ عندي جوج وليدات، وليد وبنيه. كيقراو في ال public في ال privé؟ لا ال public. d'accord. والدار شنو كديري في الدار ديالك؟ الدار عندي كتقطع ليا واحد 1000. من هاد 8200. اييه منها 1000 درهم. D'accord. اييه صافي ما تبقى les factures ما كنعرفش. les factures عندي انترنت. عندي 150 تاع الانترنت مع الاخر المصاري. عندي واحد 110 دراهم تاع ديالي انا l'abonnement ديالي. وكاين تقريبا ما بين الضو ما كتجيني، المهم ما بين 180 على حسب 170. 180 ناقص 180 ناقص 150 ناقص 110. اييه قولي لي اختي غزلان، شنو هي طبيعة الخدمة ديالك؟ انا في وزارة العدل. D'accord, très bien. شوفي اختي غزلان، دابا باش ما نبقاش وقت البرنامج بزاف، انا غنعطيك الحل باش تمشي ليه مقوده ليه. هذيك الطوموبيل اللي عندك خصك اختي تحركيها باش هذيك 3900 درهم تاع التخيط ديالها تخف عليك واحد شوية، لان باقا معك واحد 4 سنين ونص ما يمكنلكش تستمري بهذه الوضعية هذه. دابا حيت انا الشهر ديما كتلقى هو ان شاء الله غادي عندي حتى تقريبا كيجيني واحد ال prime 5000 درهم، 4000، 3000 على حساب كل مرة. عرفتي غديري اختي غزلان؟ شوفي اختي غدا ان شاء الله نعيطوا لكم نبداو بك انت الاولى برنامج. اييه غادي ناخذ الرقم ديالك غزلان لانه نبداو بك انت الاولى فعلا ما بقالناش الوقت باش تاخذي وقتك. سيف الا كان ممكن تاخذ الرقم ديال غزلان باش هكذا غدا ان شاء الله نبداو بها هي الاولى، لانه ما قدرناش نعطيوها الجواب. سمحي لنا غزلان بزاف، ما سخيناش بكم مستمعينا، الوقت كيدركنا بسرعة. سي جدري هذه الساعة خصنا نحيدوا لنا اختي mais عندنا غدا ساعة ونص ديالنا. من دابا لحظات موعدكم مع الاخبار رفقه فؤاد بياز، من بعد مباشرة ولاد البلاد مع حزيران. لكم تحية فاطمة زهراء الكثيري في الاخراج، سيف الدين كشوان. خليناكم.